ركبت سيارتي والقسط مشتغل، رحت لدمشق ما اندلها، قمت اسال وين القيادة السورية، وين النادي العسكري، قلت بلكي تجلب باحد. فلاقاني عريس، قلت له بابا انا امر لواء جاي من العراق واريد اشوف احد من القيادة. قال لي سيدي القيادة العامة كلها بجبل قاسيون بالملجا. ففتت على الانضباط، وقفني شوية، بعدين سال احد قال لهم اكو ضابط بين شكل، فودوني يم حافظ اسد، كانت غرفة بطن غرفة جبل قاسيون تحت الارض. فشفت حافظ لابس بدله شغل، الجناح مال الطيران. قلت له انا لواء امر لواء المشاة الثامن. قال لعد طلعت من شاربنا نصا دكتور، وانا اذا موجود هو من اقدر اقول انت مو لزم شاربه منا. قال طلعت من شاربنا صارت بشاربكم، لان انتهى الجيش السوري كله تقريبا انتهى. الجنود الإسرائيليون يرقصون على مشارف دمشق. الخبر صاعق ومزلزل ومصاغ.